ها هو دوما، تورينا دوما. خويا لكم واحد المفاجاة ديال صدم ليا ولاد بوقنبه، صدم ليا ولاد بوقنبه. الجميع. الله على الله، الملكية. الله. شي سجد، سجد الله، سجد، الشكر الله، سجد. ما عرفتش ليه قبله. وهي سجد، هي سجد، سجد قبل. الله اكبر. سجد، شكر الله، الحمد لله على سلامتك، حيد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. العودة من جديد إلى منصة اليوتيوب، إن شاء الله محتوى عربي باللغة العربية. أنا كنضحك معكم، معايا صاحبي عدنان من الناس كبار، تحياتي ليه، أعز إنسان عندي في الغربة اللي جمعتني معاه. وهذه هي الفكرة المناسبة علاش نقولها ان السوشيال ميديا ولا السوشيال ميديا اللي كيقول عدنان السوشيال ديما اني لاقاتني بناس زوينين، ما استفدت لا فلوس لا والو، عين تابعه حديد ديال بنادم، سبردينا ناخذها نصورها، ولكن جمعتني بالناس بحال هادو، ولاد الناس اللي كيبغيك الخير. انا في واحد اللعيبة ديما تيذكار كنتفكر، سبحان الله ديما كنسى شي لعيبات سوارت هادو، كاين بحال هادشي ما كنساه. بحال هاد اللقطة كنت بحال هكا في طاليان، وديما كيبقى يقول لي عدنان جي للبرتغال، وقف على وراءك، وديما بحرقه وكيتعصب عليا وباغي لي الخير، فهمتي؟ ديما كيباغي لي الخير، ديما كيغوت واحد، ما عرفتش كيف نوصلها لك. انا كنتعصب، كنبدا نهضر وكندا. كي تيقول لي شوي لي انت ما عرفتش كيف تقول لي، دابا انا باغيك الخير وانت ما باغي، ما عرفتش كتقول لي فيك وقتي oui، قلت لك ما ندويش معاك بحال بالطريقة vrai، كيفاش vrai. كتقال صعيبة، كيفاش حيت القلب هو كان مع باغي القلب. هو كان ما بغاش، هو كان دفعنا وما بغاش يكمل. وبقيت عليه صح، قلت له جي دفع كمل. وصلنا للختام اللي هو كوير. الوراق اللي كي بنادم الحمد داير عليه لله. ضجه ودايرين عليه روينه هادو لله. باش تشوفوا والدينا. الحمد لله. وان شاء الله. وراه دوما راه نوبة. تقريبا راه عام. نوبة. راه اقول لهم راه عام وانت عام وانا عام صابر وشوية. هنا، والعذاب وهادي والشر هنا، الحم كاين صعيبة هنا العيشه، ولكن بنادم كيصبر اللي بغى يوصل شي حاجة. وانا سترت هاد القضية باش ربي يسر ليا، حيت قال لك اقضوا حوائجكم بالكتمان، وهذا الحديث صحيح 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 بدون منازع، حيت ماشي هذا عشنا في حديث، الواقع. ماشي حديث، ما عرفتش فين كيوقع. ولكن ماشي المهم حديث. نتوما كتبوا لنا في الكومونتيرات ماشي شنو هو حديث المهم. واقع. راه هادشي صحيح، ستروا ليا الدراري، ستروا ليا، وعندنا ان شاء الله غنفرحوا معاه تا هو ان شاء الله في كارطه ديالو. وانا واخا نكون ان شاء الله ما عرفت فين غادي نشد الطياره، شد هاد اللقطة هذه اللي حتى وقول لي علاش ما جيتيش، فهمتي؟ وغادي نجي عنده وغنفرح معاه، حيت فهمتي إن شاء الله، إن شاء يستاهل، حيت انا باغي نشوفه وهو فرحان. لا باغي لا نشوفه لا ان شاء والله الله. العظيم بالعكس، اللي الله قدر يسهل. الغرض نفرحوا ليه حنا خو، فرحوا حنا ما ولادي. حنا ماشي حتى انت، كلشي الانسان اللي كلشي، قلبه الحمد زوين لله. راه ربي واخا يتعكس ليه شوية في البداية، ولكن مع الوقت وما يكونوا بعض تيسر. الابتلاءات صغار، وكاين ماشي نفرحوا ليه ان شاء الله، ان شاء الله إن شاء الله، تولوا إن شاء الله. وفرح معايا بزاف. علاش؟ حيت هو خويا، نجيكم من الله. مرحبا. قسمنا الطعام، والله أي العظيم لعبة رويجة. كنت رجولة. عرفتي كنقول لك اخويا، انا ما جاتني، حيت انا تقريبا باش تعرفوا واحد، شوف من حسن من الصدف، زعما من الصدف، هو انا بصمت قبل منه، قبل منك 5 ايام ولا 6 ايام. 8 ايام بحال هكا. بصمنا في رمضان والله في العظيم. رمضان. بصمنا في رمضان ياك، انا بصمت قبل منه بشي 5 ايام ولا 7 ايام ولا شي حاجة بحال هكا. وهو من بعد مشى بصم. شوف سبحان الله العظيم، بصمنا في نهار وال notification انا وصلتني قبل منه نفس الموعد، يعني شهرين ياك؟ شهرين. شهرين. شهرين، سبحان الله العظيم. جات هو ال notification، انا جاتني. وانا كنت زعما كنت كنقول، كنت شاك في ال plan ديال دوما، لحقاش كاينين شي لعيبات ما كانوش، كنت شاك كنقول غتكون شي لعيبة، ولكن شوف انا هادشي اللي قلت انا مع راسي بحال هكا. كنت خايف سبحان وكذا الله، كنت وكنت انا وشوف سبحان الله انت انا شي نقول لك المدينة اللي دافع فيها صعيبة على المدينة اللي انا كنت كنقول انا صعيب باش يعطوني notification، وكنت كنقول المسكين دوما اللي غتجي notification، والعكس سبحان الله. سبحان الله. يعني شوف. ارزاق، أرزاق، زهر، أرزاق، ما تعرف شي حوايج ما تعرف، ولكن ما أرزاق يسال اي واحد. وتمنيش كون خدينا بجوجنا في دقه، تمنيت. لا لا شوف ولكن والله العظيم شوف شي انا دابا انا شوف انا ملي خدا خويا دوما والله الله الا الفرحة الكبيرة قسما الله بالله. يحفظك ان شاء الله. وماشي غير دوما، اي انسان قدر غرض وخدا الوريقات ومشى باش يشوف، والله العظيم الا نفرحوا ليه ونبغيو له بنادم يمشي. هادشي اللي خاص يكون في يعني هذه هي الغربة. ورقة هذه نشوفها والديك، راه ماشي ورق الجنة، فهمتي؟ غتشوف والديك وصافي. وهادشي اللي خاص يكون في الغربة خويا. خويا فهمتي، يعني حنا خوت. نتعاونوا مع بعضياتنا. Bien وحنا sûr. مسلمين في خدامي في اي حاجه، وهادشي اللي كنت ديما عندي عليه قرحة وديما كنغوت عليه، وديما اللي دخلنا في واحد القابلية مع واحد خوتنا اخرين. عادي عادي عادي، بان بسبب كيغلط، ولكن واحد شوف المواضيع. بلادي دوما والله حتى قلبي انا كنشوفوا ديك راه بوالي مسكين، تشوفوا ديك طا طا طا، والله يا خويا القلب بيض، راه الا عايش ليس شي عن على قرب أي واحد. عايش راه صاحب، راه كيما نقول كيقولوا مسار هو صاحب صاحبه، راه vrai صاحب صاحبه. راه الا كان شافك في la merde راه يقسم معاك خبزه، يقسم معاك. الله يسهل على اي واحد. وانا راه ماشي انا، خصكم تفهموا، انا راه كان عندي واحد السكانير، انا راه كنعرف الرجال وكنعرف قشور الله الدنجال. يكبر. وراه من الرجال اللي تعرفنا عليهم في الغربه، الحمد لله تلاقينا بالرجال، تعرفنا على الناس اللي عمرها دار، المغاربه، الجزائريين، التوانسه قلال، ولكن اخويا دوما راه من الرجال اللي الله عارفاهم يحفظك، اللي عرفتهم عليهم. تا خويا تا عزيز عليا. مرحبا، الله الله يسهل يا خير، لك. الله يا تحياتي. تحياتي. commentaire، j'aime، دعموا شوف، المحتوى. شوف.